نبدا معك من لاستيك ديالك، شحال كيدير؟ لاستيك داير 50 درهم. يا سلام. لاستيك ديال الحرير. حرير الدوده. حرير الدوده، حيت زعما الحرير معروف ما كيهرش الشعر وديك الشيء وديك الشيء. وانت راه شعرك كان زوين بلا حرير الدوده، وليتي تديري لي حرير الدودة ويتهرس. هذيك التقويصه وصلتني. واخا، نتكلموا على الحويلقات. هادو حوالق 8000 درهم، هادو or rose diamant، والاخرين ما بين 100 150. هذوك غير ستانلس كما هذوك كنقول. ستانلس. ستانلس ولا ستانلس ولا ما عرفت شنو هو. هو هذاك. السنيسله. C'est une rivière or blanc diamant. شحال دايره؟ دايرة 150. دابا عا قولي لي واش بالدرهم ولا بالريال؟ 150 شنو؟ 150 الف درهم. اللي هي 15 مليون. وانا قلت لها السنيسله، ونقول لك السنسله، سنيسله زعما ماشي سنيسله. ضروري نقول les prix ديال داكشي اللي لابسة. ضروري، هذا هو ال outfit. راه كتشوفي اختي، هذا التريكو هذا LV. تيشيرت Louis Vuitton، 8500 درهم. مالو اختي كيتلبس بوحدو 8500؟ زعما السمية. والله اختي تنديك تشري هادو بوحدهم كيلصقوا تيشيرت، عرفتي طلع لك القضية رخيصه. صحتك وراحتك اسماء. نمشيو les accessoires اللي عندك في يدك. هادي c'est une rivière baguette، 55 الف درهم. هادي une rivière diamant، 45 الف درهم. هادو c'est des bracelets Cartier، 85 الف درهم كل bracelet. ما شاء الله، اللهم لا حسد. امين. المويكينه هي، غنقولها المويكينه، غنسمع الثمن تولي ماكانه. بشحال شريتها ولا شحال دايرة sur le marché؟ علاش انت شريتها بثمن وهي دايرة sur le marché بثمن؟ نقصوا عليك. لا، انا شريتها وطلع ليها الثمن، ولات ساويه اكثر. شحال خديتيها؟ خديتها ب 50. 50 مليون، 50 مليون ياك؟ 50. وهي شحال ولات دابا كدير؟ يمكن دايرة شي كدا 60 ولا 70. خديتي الهوته الصراحه، كون عقلتيها لينا. حيت دابا كون علمتينا نمشيو ناخذوها صاحبتي ملي كانت ب 50، ودابا انا نمشي ناخذ. صافي، غلات غلات، تتعاود تهبط، تتعاود تهبط. واخا، نمشيو للسروال. Zara، 400 وكدا 50 ولا شي حاجة بحال هكا درهم. السويك، ورينا السويك لاله اسماء، نشوفوا السويك. اش من marque هذا؟ Hermès. شحال داير؟ بشحال شريتو ولا بشحال داير؟ بشحال شريتي؟ تا هو طلع في الثمن. لا. باش كتعجبيني كطيحي على الهوته، كتاخدي les promotions. لا، ماشي. شحال خديتي؟ خديتو ب 15. 15 اش؟ ها العار لما قولي لي 15 اش. مليون. 15 مليون ال sac، بفلوس ولا خاوي؟ خاوي. خاوي 15 مليون. السبرديله شحال؟ سبرديله Nike Jordan، خديتها ب 200 و 2250، 2250. تبارك الله والصلاة على النبي. والله ما غنحسدوك اسماء، واش كتامني بالعين؟ انا كنامن بالعين لانه العين مذكورة في القران. كنامن بالعين، ولكن الحمد لله كنتحصنوا بايه الكرسي والمعوذتين كل نهار. اللهم قوي ايمانك يا شيخه. امين. قولي لي دابا انت ال sac ب 15 مليون والناس كيقول لك البوطه غتولي ب 100 درهم. شوف، نقول لك واحد الحاجه. الناس مضرورين بالبوطه غتولي 100 درهم. شوف دابا، oui كاينين مشاكل، ولكن هذيك الشيء ما كيخلي يمنعناش اننا نعيشوا، حيت بحال دابا مثلا انا لا شريت مكانه ولا شريت sac ولا شريت سلسله، هادو c'est des investissements. هذا راه بحال شي حاجة كتخبعي فيها فلوسك، ماشي نهار تحزي عليهم تلقايهم. Exactement، فعاد ما تحطي فلوسك في البنكه، تحطيهم في شي حوايج اللي فيهم القيمة يعني ديالهم. نهار تحزيتي على ديك المويكينه تبيعيها؟ نبيعها. شحال تبيعيها دابا؟ نضرب معاك فيها، بشحال تبيع؟ لا، دابا ما نبيعهاش، ولكن زعما يعني اقل حاجة تبيعها بثمن باش شريتيها. لا، ولكن ما كتشوفيش في هاد غمره هاد الغلاء، الناس ما هو عوك عوك عباد ولكن الله ما البوطه. شريهمش دابا ملي كان باقا البوطه رخيصه. كانت باقا البوطه رخيصه، ولكن انا راه بوطه انا غالية عليا، يعني راه ماشي. ربي ربي. والله حتى انا راه عندي البوطه سمحي لينا. غاليه. اختي سمحي لينا، راه غنوليو نتعاونوا معاك في البوطه. غالي، واش عرفتي شحال د المازوت انا كندير في الشهر؟ انت عندك المازوت ولا l'essence؟ عندي المازوت، انا عاد المازوت راه غلا من l'essence. وياه. واه. شحال دايرة طوموبيلتك اسماء؟ طوموبيلتي ماشي لا. تقريبا. دايرة 79. 79 مليون. اه. وغالي عليك المازوت، غالي عليك المازوت اختي. غالي، راني كندير 1200 درهم، 1200 درهم. كيفاش؟ في الشهر؟ في السيمانه. السيمانه. عندي 1200 درهم في السيمانه، وعاد عندي طوموبيله ديال. ديال الشيفور اللي حتى هي عندي 900 درهم في السيمانه. هادشي كلشي من les vlogs؟ لا، انا عندي خدمتي، ما عنديش انا انستغرام. باش نعرفوا دابا واش هادشي كلشي من les vlogs ولا لا؟ لا لا لا، ويلي، واش انا راه عندي خدمة ديالي. انا انستغرام ما بقيتش كاع فيه active بحال اللي كنت فيه شحال هادي. عندي خدمة ديالي à côté، عندي magasin ديالي، عندي امغاني marque beauty ديالك. عندي الصالون ديالي. تبارك الله عليك. يعني زعما حتى هذا الموضوع ديال البوطه وهذا الشيء هذا راه ما كرهت. شوف، انا الحوايج الزوينين اللي كندير راه ما كنبارطاجيهمش sur. هادشي اللي بغيت نسولك، واش اسماء كدير الخير؟ شوفي، الحمد لله يا ربي يا ربي يا ربي، حمدتك وشكرتك، انا تندير الخير بزاف، والناس اللي كيتواصلوا معايا في هذه المواضيع هادو راهم عارفيني انا كيفاش دايره. يعني انا عندي عائلات كنعاون بزاف، كنعاون عائلات شهريا، وهادو شي حوايج اللي ما كنبارطاجيهمش sur انستغرام. يعني كنتمنى انه هذا المشكل هذا الغلاء يهبط، وكا كانوا عندي les moyens، والله ما نكذب عليك، شتي، والله وكا كانوا عندي les moyens انني نعاون الناس كاملين، والله تنعاونهم. ولكن كنعرفوا عليك اسماء، عارفين قلبك طيب. انا اللي شوف، انا اللي عندي الجهد فيه كنديرو. واخا، فين هو الراجل؟ الخاتم كاين والراجل فينا؟ وما هضرناش على الخاتم، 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 الخاتم. مالو؟ شحال من carats؟ 5. وكل carats شحال كدير؟ انا راه حافظه. على حسب، كل carats شحال كدير. تقريبا ما بين 15. 15 مليون، 20 مليون. مثلا، على حسب. ال carat. آه. وفينا هو الراجل؟ كاين. ما بقيناش شفناه معاك اسماء. دابا انت ما تتبغيش تبيني. هو تا هو ما كيبغيش هادشي ديال انستغرام كاع. مغربي ولا اجنبي؟ لا، ماشي مغربي، اجنبي. ما تقوليش لنا الجنسيه، تقوليش لنا ال scoop. آه، وراه كلشي عارف. وقولي لنا اختي. كلشي عارف. قولي لنا، حنا ما عارفينش. تركي. تركي، يا اختي الرومانسية اسماء.